الرقابة معك. حبة حتى تطلع الميرة. عندك هذا تعمر فيهم الماء. عمر فيهم تاع راسي تاع. القانون يمنعك، هذه يعيطوا لها في القانون حيازه. راك في حيازه منتوج غير صالح للاستهلاك. بالنسبه لي الاخ، هذه مادة الزيت، زيت المائدة اللي راهي عندك، شكون اللي قال لي ما تستعملهاش مرة اخرى؟ كاني باش نستعملها ما نحيهاش. كيفاش ما خلاص. تنحيهاش؟ هذه شكون اللي يقول بلي ما تستعملهاش مرة اخرى؟ ما تخدمش، دوك لو كان نديرها. فهمتني ولا ما فهمتنيش الاخ؟ فهمتني ولا ما فهمتنيش؟ ايه فهمت. ما تخليها ليش ما هنا. انت ايه على بالك. شوف كيفاش راهي الحالة هنايا، هنا راهي منظمة هنا هكذا. بصح انا ما يا الاخ انا ما يهمنيش، راك حاطها هنايا وراك قدام الطريق والغبابر والاخر. بعد استعمال آلة قياس قياس صلاحية زيت القلي الاستهلاك. للاستهلاك البشري، تبين أن هذا الزيت غير صالح للاستهلاك، وبالتالي سنقوم بالسحب النهائي وإتلاف الزيت هذا. آمين. ماهيش صالحة، l'appareil اللي راهو يقول شيخ، واش انا قلت؟ وهذه شوف سبحان الله، والله غير راكم تزيدوا. تزيد على راك تزيد على القديمة.